7 ونبغوا نهضروا. هيا 07 شيرات خفوا. 72. 07 72. 48. 48. 95. 95. 39. 39. C'est bon. 07 72. 48. 48. 95. 95. 39. 39. راني درت commande. ها voilà درتيه صح. شكون اللي داره لي صح؟ ها مال الشيلات كتبوه في تاني. Merci beaucoup الشيلات، الله يحفظكم. شيلات شوفوا قسم بيعي حديده، كاش ما نقولش مهرس، كاش خاتم ما تسحقيهاش. المسيو اللي كي دايرة تاع العدوه ولا راني متضايقة وما راهي مريضه، طلعت لها la tension، قالوا لها ما عندك والو غير راه فيك الاكتئاب. كي لي 4 ايام هنا في البحر مع ما donc التليفون باطل، ما يفليكسو ما يشرو قش ما يشرو اسي ما والو. قولي لها ما راهي مريضه، بويا طردنا، بويا جاه الحال، بويا كمل لها دواه وجاه الحال، وما راهي مريضه. قول لها ما فيها والو، خاصها غير هو تاع سيد البحري وخاصها هو تاع البحر. كي داير 4 ايام انا وما جيبي امك هنا فحشيها، مادام راني هنا نضحكوا شوية. والله ناويل قاعدين غير الو عمري وين راك؟ على ما فتش عليا قبيلة. شكون هذيك؟ بصح شفتك البارح en ligne على 4 تاع الصباح. راني في الدار، لا ما خرجش، ما نروحش للعرس. هي الصحة ما نروحش. وين كي صوتكم؟ واه لا صاي سقمنا ال numéro. يا تبرادي سقمناه. 48 قارعي 07 72 48 95 39. ها voilà ريكا عمري يد ايا ندير لك suivre en retour حبيبتي و épingler numéro تاعك قارعي ما يعني درت لك abonner حبيبتي. Donc ما نعرفش كي ندير، مش عارفه كيف هذاك خرج لي. بالك ال réseau ولا راهي دايرة الكود. طاطا تبغي ال live تاعي، تامنوش عقلكم قانون. قلت لك علي ما كي تهضري عندكم. قلت لك علي ما كي تهضري لالياتي في الصباح حكموها. حميده ميرسي عمري. قلت لك علي ما كي تهضري، راني نهضر على مسود لا شدك 4 تاع الصباح 5 تاع الصباح تصبحي راكده، ما تغسليش مواعين تاع الصباح وما ديريش ما تنوضيش ديري فتاة مبسس ولا فتاة حاشا تشربي بها قهوة، غير جايب بك الوقت باطل. قولي لها ما راهي مريضه وبويا جاه الحال، هرسونا كاع مواعين وقالونا attention هاي طلعت لها خاصها فتاة بحر، خليها كي لك 4 ايام جيبي امك وروحي دعوه الخير. La bague noire مانيش عارفه لا بقالي حبيبتي، راهم 2500 عمري كاع. عندك واه نصوتك، قلت لك عندك الصح صوتيني، نصوتك اذا قال لكم هاك الصوت لا هنا لا لهيه. Surtout لو كنتي شابه واقفة وجايبه روحك والزين يروح وك يبقوا المراسم. بصح ضربي الحديد مادام حامي عمري. عتكون اخر دار لي تاع لاميس. كنت تسمعوا لاميس ويحيى. دار لي لاميس ويحيى، مي كتعشق في لاميس ويحيى. هي خشين هو خشينه، هي تعشق فيه وهو يعشق فيها، تقعدوا في عقبه مطراني. في لو جاك شباب ميرسي. اختي dis-moi où c'est في بوصفر فاتي عمري. انا في بوصفر عمري. La gourmette ما عندكش اختنا كي وا في بوصفر. هضرتكم شحال حلوة ميرسي عمري. نتوما تاني وين نتيا؟ نتوما كاع هضرتنا كاع شابه حبيبتي. مين لقيتي vendeuse؟ مازال ما عندكش خاتم تخدم في l'hôtel؟ ما عندكش اختك تخدم في l'hôtel رودينا؟ لا عمري، انا اختي تخدم في المحكمة، الله يبعدك عليها ان شاء الله يبعدها على السامعين. اختي تخدم في حكمه المحكمة، الله يبعدها علينا اختي. كون غير نروحو نجيبو casier judiciaire نخافو ويطلق السلاح ان شاء الله المغبنه ان شاء الله. مزينتك ايناس ميرسي عمري. ما ديروش chanteur فؤاد بدعيتك شابه. انا عمري نبيعهم بصح كملوني كملوا والو عدوات وكيما تبغوش تشوفوا الصوالح من يكونوا عاد جدد. العريضة الشيلات شوفوا عندكم الشيلات العرض. مانيش عارفه انا كاين في الحانوت، روحوا شوفوا. قولي له يديك، قولي له يدير لك المداحات. وا عمري نموت عليك convaincue de mon destin. هاكا عمري نبغيك ان شاء الله تكوني convaincue de vrai pour de vrai ma chérie. وين نرسل باش نعرف الا جبتي les robes؟ وين نرسل؟ Élégante. رسلي زهيره في الواتساب. ميرا واه كاميليا، روحي عمري نشوفك. والله الا نبغيك ريتاج 46، وانا نموت عليكم ونموت على حبابي تاع تموشنت 46 و les Arcis وتموشنتيات الشابات، نموت عليكم. وبنات حمام بوحجر، نهجر نهجر ونغدا الحمام بوحجر. هيا الشيله تنهودوا لدارنا اختي، نديركم ثلاثة موسيقى نضحكوا شويه. هيا. ما قالت لك وحده كي نتفكر سواي سعدويه نطلقه وهو في القبر. ميرسي شيرات، ميرسي. ربي يخليكم، ربي يخلي الحباب، والحمد لله عارفين باللي اللي يبغونا اكثر من اللي ما يبغوناش، هذاك هو الصح. هذاك هو الصح. اللي يبغونا طالعه على اللي ما يبغوناش. الحمد لله. وين نروحوا، وين نروحوا وجوبنا يصبروا. انا امها قالت لي لا نغبنتي، قولي الاولى يا ربي ومن بعد قولي يا سليمه. نحمد ربي ونشكره. تاليه شحال من عام وانا غايبة، نجي نقعد 10 ايام، شهر، شهرين، صح. التالية كنت عند راس امها، نحمد ربي ونشكره. الحمد لله. الحمد لله. ان شاء الله كاع ويا كاع غادي نروحوا، الموت كاينه وتكون حق ان شاء الله. كاع اللي عندها مهمتها، كاع الا قالت لك وحده عندك الدقيقة تكون عند راسها، هذاك هو الصح. هذاك هو الصح. تفتشي امك وتدسي امك، تسطري امك وتقلبي امك، وما تخليش بنات النساء يضحكوا، parce que كلشي راه شفايه. صح. حوشي حوشي. انا غير انا نضحك. خربونا في سعاد عليه. ولدها مسكينه كانت vacances في المغرب، l'anniversaire بالاخر وغير ولادها. قلت لكم الدار اللي فيها الشاشة فيها العين شيرات. ولدها مسكينه راح مولا l'âge de 20 ans، ان شاء الله يكون عريس في ديك الدار. سعاد ها اختي، ها كل واحد ها عليها به من هكا واحد. شوفي كاع اللي تشوفيها تضحك بزاف وتبغي تزهى، عارفي بلي ما كانش ليها فينا كيما نقولوا حنا، ما خصها حتى حاجة. رانا vacances عمري ونقعدوا غير هاد الشهرين ونروحوا للخدمة والتماره وديال الغربة. الحمد لله رانا مستورين ورانا خدامين. تدخل عليك هنايا خانزه الكيلوط بيهديكم، تعرفوا نتوما، تعرفوا صحابات، مانيش نجمل سوخ هذوك صحاب السيطات، تعرفوا شنو دايرين في مدينة جديدة. اختي غير طيها لي طايطاي والفول اخضر، ما تعطيها ليش هكا. كاين، مانيش نقول لكم كاع، مانيش نجمل، كاين شاده فيه نيشان والاخرين كاع encastrés عمري. غير هذاك غير هكا la façade قدام الناس بلي دي اختي ما تخافيش كاع من وحده شايفه وعايفه عينيا. انا نقولها لك هذه ديها من عندي، كي تبغي تصاحبي وحده شوفي وحده شايفه وعايفه مربي خايفة، حتى حاجة ما تخلعها. ضربك انا كيما راني، كون بغيت نكري فيلا ب la piscine نكريها لولادي. هاد السكنة الشيرات قليه قليه عند حبيبتي مجمعة، فوتت لي اختها قالت لي راني في بوصفر، قلت لها عندها كريه فوتتها لي، قالت لها هذه مشي ميراتاج، قلت لها واه، قالت لي نتبعك وقلت تعجبيني وتكتليني تكتليني من تهضري على امك، قالت لي وانا يتيمة ونعرف قيمة الام. شت عجبتني simple normal، ما تكبرت عليها، ما قلت لها لا اختي ديري لي غير هذا الضوء، قلت لها ديريه لي اليوم، قلت لها ما نبغيش الظلمة وخوافه. البارح كنا واحد نمسح، اليوم راه معنا راجل. ايا جينا اختي اللي كاين ناكلوه، اليوم درنا تشكشوكه بال la sauce، درت لهم les frites، درنا طبسي سلاطه بالخيار بالطوماطيس. هذه اختي vacances اختي، حنا مانا تاع بريستيج، مانا تاع ما تخلع، ما يخلعنا البريستيج. واش طلعتي لايكتي la coiffeuse؟ ها راني مدوشه عمري ودايره ما تروحش؟ هيا روح. لا لا دوك يجي يروح. يا رب. تاج سواء انت خايتي كبي لي تاج عمري. لمي شوية قش موسخ روحي. الشعب يطالب السواء. لا عمري ها ما نجمش عمري نوريها وجهها وكل شيء، راكي عارفه هذا réseaux sociaux عمري، فهمتي؟ ورانا كيما هكا ورانا déjà راهي مصطلحه من الله. العدوات هذا ما راهم يقارعوا. قلت لكم اجي لكم فوتها لكم. العدوات هذا ما راهم يقارعوا، بصح ما على بالهمش بلي ب l'autorisation. قالت لك وحده راني دايتها من la mairie ومطبوعه. ارجع قال لك هضري معنا شوية، قال لك on demande سعاد. واه ربي يخليكم. ماذا بينا قالت لك من يعرضوكم الربي شي يقولوا لكم روحوا تقلعوا ضيقه الخاطر. تما كاع اللي رانا نديروا فيه هنا شو كيسموه؟ سموه نقلعوا الضيقه، هذا ما كان، ونقلعوها معاكم وانا معاكم. تما اللي نقلعوا معاه ما يعاودش يدور بينا ويجر القصيرة. الناس ماشي كاع كيف كيف، ماناش نجملو، mais bon plus de confiance. حاشا وجوهكم وجوه الزينة. راهي في سيمانه درت ال live دخلوا عايروني، تعايروني بموت. واه موت سموها قرعه. زيت تزور كل بيت في كل دار طبطب، لا ماشي اليوم غدوه عليا على الاخرى على كاع الناس. واش من بلاصة اللي ما زارتهاش الموت؟ الموت كاينه وتكون حق. دابزو ربي ما ندابزوش ربي. من قعد درت يدي على خدي وبكيت وعامي ما شفتش وبلعت ودرت des هادو ما dépressions. يشوفوهاش هما. كاع جيتو طبطبتوا عليا وقلتوا لي خرجي من هاد ال dépression وحبسي هاد les cachets واسترجعي لمولاك. الوجوه الحباب واه ربي كتب وحده يكثر من مثالهم، بصح ماشي كاع. واللي جاهلين يقول لك الشح فيك، كلي هما ما غاديش يموتوا. ايوا قصة طويلة، انا قصتي بعدا طويلة نحكيها قالت وحده غير حفار قبري. يا حاجي انا هادي واعرة وحبيبتك هضرتي عليا. لا انت على بالك شنو نحكي لك، راني مبارطاجيه معاك، راني معاك à jour. وين راني دروك؟ وين راني؟ وين راني؟ كنا عاد قالت لهم تدوني كاع المالديف وما نروحش. كون سليمة ما جابت واحدة اخرى من مصرانها نقعد نريفليشي لا نروح ولا ما نروحش معاها. وهي وين تكون les yeux fermés ربي ورجال الله والملح اللي انا متمالحين. الحمد لله. انا كي نبغي واحد نبغيه قلب ورب. الحمد لله. والحبيبه اللي نجمع معاها ونقعد نصير شا نهضر وشا ما نهضرش laisse tomber، نقعد نبلع على روحي خير. تبغوا ال politique، بوليتيكا تبغوا عدوات عزه عمري والدخله الزينة. سلمي عليها. خارجي ارواح ارواحي حدايا ارواحي. ارواحوا نديروا اليوم لويزا حنون واللي حداها شكون؟ هيا الشيرات ال vote. اليوم نحلوا التافتير. الشيرات ريا وسكينة. ربي يبدل محبتها بالصبر ان شاء الله عمري ان شاء الله. حوجي مين تجي تزهالك واه اختي واه. قالت لك واه سعاد واه حضرتكم كاع صح. ام علي واه اختي ربي يحفظكم. امين يا ربي امين. la dépression اللي تخرجي منها اختي تعطيك سعاد une idée. قالت لك ديري باش تخرجي من dépression. انا jusqu'à maintenant parce que كي تكون عندك dépression jamais ولا تداوى، ما تداواش 100%. dépression كي تكوني ماشي مليحة في دارك حاجة اللي طلع لك ال moral. انا بعدا وحده ماشي من عندي، من الناس اللي داواوني ربي يخليهم. انا en France داويت، كنت suivie عند ال psychologue. كاين الناس اللي تجيهم bizarre كي تقولي لهم بلي انا عند psychiatre يردوك على مهبوله. Voilà chez les Français ال psychiatre كيما un généraliste، كيما cardiologue، كيما neurologue، كيما voilà. Donc انا كنت suivie عندهم، درت des séances thérapeutiques كنت نديرهم deux fois par semaine. نبدا à 13h30 نخرج من عندهم حتى ل 4:30 5 تاع العشية. طلعي ال moral لروحك، لبسي غاية، شوفي روحك في المراية، maquillée، ما تقارعيش حتى بالترمره تاع عرضك. على بالي بلي ما تنجميش ديريها كل يوم، بصح كي تشوفي روحك باللي مدمرة و triste ديريها ورجعي لي الخبر. شوفي روحك كي تحمي وتكوافي وتروحي للعرس تجي فرحانة، ما تقارعيش تنساي يعرضوك يقول لك اليوم كي معروضة. عرضي روحك بروحك، دخلي شوفي روحك في المراية، maquillée، تحكي على روحك و même temps طلعي ال moral لروحك. هذه هي حبيبتي. قلت لك على الاقل tellement vrai. قلت لك على الاقل انت لقيتي اللي من تفرغي قلبك. انا قلبي راه مدود ما كاش وين نخرج. ساعة ساعة روحي قابلي الموجه، ساعة ساعة قابلي البحر، ساعة ساعة قابلي الموجه. سعاد كي راكي؟ انا سعاد psychologue et pas psychiatre. كل واحد والدور تاعه. شكون سعاد كي راكي؟ زعما قالت لك الدور تاع psychologue psychiatre c'est pas pareil. واه كاين اللي كي تقول لها psychiatre حسب راه مسنين الكارطه في 35 ولا في انا غاية، انا غاية كون يردوني مهبوله. تعرفي هذيك هي وحده تنرفيني نفرحها بقرعه. قال عندك واحد تاع المهابيل ما يجولي والو. ويا عندي واحد 3 ولا 4 راني باغي ندير لهم هاك. بخوتي هاك تعرفوا بقرعه الشيرات للراس نعطيها غير هنا غير بين العينين. قسما بالله ما يجوناش كارطه، خلينا مهابيل وحنا مهابيل مهابيل. وحنا كي تجينا القراره، وحنا كي تجينا القراره شنو مهابيل؟ والقراره كي تو البارح كنت نزقي على بنتي قال لي واحد اختي مدام، قال لي انا خفت منك. قال لي مدام هذو les nerfs فيك ولا شواله؟ ها قلت له في قلبي، قلت لهم شوفوا كانت معايا عايشه واختها. كانت معايا عايشه واختها وجيهان مجمعة مرة. تعرفوا mais ما نجمت، كنت في السوق وندور لها ندور لها بغيت نجبدها هكا قدامي. هي عايشه سلكتها، قلت لها شوفي غادي نقاري في ال dépôt d'essence، قلت لها ونهودك على اللي اختك ما كيش تسعفي فيها. قلت لهم شوفوا. تسلكها وحده. نصوتها. وحده تسلكها، خلطها معاها. نصوتها. كنت عايشه، قالت لي واش بغيتي تصوتي نميره؟ اوي، قلت خالتي، قلت انا ما نجيش نركب معاك صاي. لا لا، انا كون يردوني مهبوله علامه، قسما بالله. قرعه قالت لك وحده وتمشى بها مريضه، يقول لهم ديروش عليها، c'est une malade. لا كاش عندكم كاش وحده ولا وروها لي. oui ميرا، شحال الخاتم كبيره؟ 250 عمري ايميلي. حاميات، حنا غير حاميات وقلبنا زين. حي عليا، بصح ما نظلموش. لا. انا اللي نكرهها الظلم، que ce soit واحد يظلمني، que ce soit واحد نشوفه مظلوم قدامي، هذه هي. يلا ركبت. واني في بوسفير بلاج عمري. قالت لك باين عليك سعاد راكي مجروحة من قلبك على ميمتك، الله يرحمها. بشرى وعمري، ها شكون اللي ما انا تجرحش على جرحي كاع ما ميمتك؟ يداواش حبيبتي. بشرى الخير عمري، شكون اللي ما واه، جرحي كاع ما يداواش، من جيت النوض عاود طحت. سعاد بسليمه، ربي يرحمها، ربي يرحمها. اللي ما عمري. يعرف سليمة بالشقلاليه مشي وهراني. هذيك الشركه، وين رحتو؟ هذا اللي كتب هذا ال commentaire، اجا تشوفوا، ارجعوا قارعوا تشوفوا الشيرات، ها قلعوه. سلام حبيبتي، من وين؟ انا متولي ثلاثة يا عمري. شتي كي تسمعي اخبار الناس تنسي همك. ربي اقسم يرحمهم بالله. ويخلي لك اللي باقيين تفرحي بيهم، وهذه سنة الحياة، ما عندنا ما سعاد نديرو. عندها راجلها، bien sûr، elle est mariée. علاه بغاو يزوجوني؟ لا خيتي. علاه، شكون هذه اللي تحوس عليا؟ واه نيشان سطرة، bien sûr. البارح جات عندي وحده حكات لي على اختها مسكينه، 29، خلت شيره صغيرة عندها 3 ans. هادي. جاها الكوفيد deux fois وخلى لها des taches في صدرها وحكمتها la tuberculose. هي قاعدة غير تكح مسكينه وتقيس الدم، la négligence غير منا، غير راهي فيها infection، غير تشرب الدواء تاع الكحه. دخلوها مسكينه القلاطار. يا الشيره كي دايرة poupée. قالت لي عندك هذه تصويرتها العام اللي فات بالبلوزه، خلت غريانه مولا 3 سنين. شيرات هي تهضر وانا نبكي. هي قالت لي داروك الغريانه كانت عندي، وقالت لي وشدتها اختي واحدة اخرى. قلت لها بغيتي ربي تهلي في ديك الغريانه. قالت لي ديك الغريانه بروحها، قالت لي راهي مدره. ميرا، مرحبا بك في تمنراست، نسلمك عمري. روح الحموان حبيبتي، تمنراست وادرار وكاع نبغيها في المشطه ان شاء الله عارضيني. الموت حارة عمري، oui bien sûr. شنو راهم يموتوا، راهم يديروا live، الناس راهي تموت يا بنيتي. انا خالتي خرجت هذيك سنديرو تهضر على ال live اللي دارته الاخرى، كي شكامه كي تبغي ترفد الميرسي بنت الكلب بنت كلاب حاشا بوها. قلت لها في قلبي خاطر ما باعتش راسي غير ميرا اللي كليتيها وجاك الخلب عليها ما باش يطلعوا les vues. إيه، حنا نديروا les lives الشيرات، خاطر نتوما العائلة تاعنا الزوجه، خاطر حنا كلشي نبارطاجوه معاكم. حنا كيما نديروا والو نديروا ال live. لا حبيبتي، je regrette عمري، هذه موت، هذه موت حاره. هو الله يرحمه ويوسع عليه ويجعله من اهل الجنة ان شاء الله، ويحافي عمره ويحافي ميمته الله يرحمها، قال لك ميته، ويحافي بوه ويحافي عمره هو. بصح انت عمري راجلك راه ميت اختي، ديري له قرض راجلك يا تبرادي، مازال ما برتا في ترابه. كون غير يقولوا 3 ايام، 4 ايام، سيمانه، 10 ايام، عندك جمهورك وبغيتي تطمنيه. ما نطمن حتى واحد اختي، نطمن عمري لما راهي حدايا وفاميتي راهم حدايا وتابعه راهم حدايا. مازال ما برد، حطوه على الزوج، على الربعه ال live ندير يا تبرادي د الحيه. وراه الحرمة تاع الميت، وراه الا كنتي vraiment محروقة ومكويه، الله يصبرها. بصح الا كنتي vraiment محروقة اختي، عندك تليفون تجيبيه وتروحي لل live وديري قال لي هذاك تاع ال live وديري تهضري. le jour même. اللي يبغيني يجيني لداري، واللي يبغي يعزيني يحكم الطيارة ويجيني، مش عارفه في تيبازا، مش عارفه وين دفنوه. بصح اختي باش ندير ال live ونخرج، كان يبغيني، كان يحبني، كان يا وها كون كان يحبك. لا، الاخرى تبغي هادو تضرب لهم الشيتا باش تطلع la page. Oui، هي جات غير في ميرا، هي غير في ميرا اللي جات، ولا وحده تبيع الاسي ما تبغي، هي تبغي غير هي ربها، ما كاينش وحده اخرى. Bijouterie، يقولها 100 bijouterie في le même trottoir، كل واحد ورزقه على ربي. قلت لهم نكتب معاكم ال live. مسكينه خاطر ما ذقتوش الحرارة تاع الموت كي دايره. كون ذقتوا الحرارة تاع المحمل العزيز وين يخرج، تما تعرفوا شنو ولا ال live تتقاسميه معاهم، نتقاسموه معاكم. وحده قالت لها تقاسمي معنا الدراهم، تتقاسم معاك الشعر ماشي تتقاسم معاك الدراهم. كاع ما تشوفيش الصح عمري، ما تامنيش كاع les réseaux sociaux. شوفي، شوفوا الشيرات، نقول لكم بالك مني وروح. ها واياكم تامنوا les réseaux sociaux، ما تنجميش تعرفي شا كاين، ما تنجميش تعرفي. هي باغي تطردك ودير لك live وتقول لك لا، وتجي تدير لك موعظه. انا ما نعرفش، انا الشيرات نهار لكم انا نكافي راسي، ما نديش ال live. شتو عقليتي كي دايره؟ راهم يشوفوا اللي كاين. واه الكذب. انا يمين نكون ماشي في راسي، الاخر ما نديش ال live، ما نعرفش، ما نعرف نكذب على روحي، ما نعرف نكذب عليكم. نقعد ندير كاس اتاني مجمعة ولا ندخل نعوم ولا ما نديش كاع ال live. شفتوني ال live تاع البيع تاعي باش نسترزق، ما نديرش كي نكون شي غايه. واه اختي، انا نهار مات بابا قدامي ولادي خيتي ولا يا تبرادي. انا مامي نهوتها، انا مامي نهوتها من خرجنا من التقصير، ولادي ما عرفتهمش وين راهم. تا في l'aéroport شد بوهم جايبهم la dernière minute، شالهم بيا باش يهودهم معايا. ما عرفتش مين دخلنا هنايا، ولادي ما عرفتش وين راحوا. surtout نهار الدفينه يا بنيتي، من يخرجوا لك العزيز في المحمل. ان شاء الله الله لا خرج لكم عزيز، ان شاء الله رانا معاك وحسينا بيك. صح كنتي live وجاك الخبر، رانا معاك وبنت بلادنا وشي غير صغير وهذا هو ربي بغاة وربي جابه وربي داه. بصح باش ندير live عمري النهار الاول هو مازال ما برد في ترابه، لا je regrette. ما نطمن حتى واحد اختي، نطمن عمري. C'est vrai elle a abusé بعدا وعمل groupe شفات يا تبرادي. ودي غير اللي جات فيه حبيبتي، غير اللي جات فيه. هاو ما شفتيش من شيتي الاسي كي ندير لكم انا نبيعها مرينا. إيه oui قالت لك زيد داير الفيتر. ما شفتش والله، ما شفت انا، والله ما شفت. انا شفت روطانا بارولي كي خرج هضر عليها، واقسم بالله ما شفت. راني هنايا تليفون des fois غير عند الصغار يلعبوهم. شو ما درتش معاكم تاع live، بغيت نريح شيريت ما دخلتش كاع. شفت غير انا في les pages يطلعوا لي هذوك اللي يسجلوا للاخرى. هي الاخرى خرجت avocate des pauvres، خرجت قالت لكم نتوما حنا نتوما عائلتنا، حنا نبارطاجيو معاكم كاع اللي صرا، حنا كلشي نبارطاجيوه معاكم. لا زيدي روحي خري وريهم بلا كي تخري، هي تبارطاجي معاهم كلشي. قال لكم ما نعرفش، كون ما نعرفكش نخرجوا بلادي نحسبك شوكولات، نعرفوهم واقع ماشي مواقع. خاتم الغون كاين عمري هادي. انا ماتت تما وزاد بويا وزاد راجلي، الله يصبرك اختي ليك ربي. قالت لك شبعتنا سبان حرقاتو في القبر. قولي والله انا سعاد خت هاجر ميرا الصدق والمصداقيه. لا اختي لا ماشي كاين شي صوالح. لا انا ثاني خرجت ودرت live وقلت هذا وجانا الخبر ورانا مخلوعين والله يصبرها وراجلها قال لها هذيك البنية وراهي محروقة. انا قلت ما غاديش تبان تحاسبوني بربي شيرات. لا قلت زعما ربي تكمل 40. انا قلت هكا، قلت تكمل. حنا في عادتنا المراة العدة تاعها 4 شهور و10 ايام، دروك راهي عده normalement ما تطلعش كاع live. انا ما نفتيش اختي، انا ما نفتيش عمري، حنا غير نقولوا. بصح انا قلت يا ربي تقرا 40 يوم ودير story ولا دير حاجة ولا دير فيديو تهضر فيه ما تبانش وتقول لهم زعما باللي شي مين تدير فيديو واش تقولي لهم؟ تقولي لهم راجلي كان يبغيني، انت كي عارفه كان بينك وبين المرحوم. شاه اختي شاه هذيك العين من وصلاتك. الله يحفظنا ويسترنا كاع اللي رانا في les réseaux sociaux. وقت des fois يحسبوا كاع parce que علاه يشوفوا غير حاجة شابه، c'est normal. ثاني نجو شكون كاع عندنا المشاكل. ها العين اختي ها c'est normal. كان يبغي ابكيه انت، ابكيه انت وما تبكيش غير ذاك النهار، تبكيه الدهر وما تنسي سعدك، سعد وسعد هذاك. الحمد لله على حسب شو كنتي عايشه، كان ولد فاميليا كان معيشك، كنتو عايشين la belle vie ما شاء الله. ها العين اختي خرجاتك، وين بغيتي تزيدي؟ وين؟ خليه بعدا غير يبرد في قبره بنيتي. تقولي خدعها ماشي مات كان يبغيني. ميرا راجل اللي عاير مرته ويرحمها بحاجة ما فيهاش. ميرا راجل اللي عاير مرته ويتهمها بحاجة ما فيهاش. شوفي ça dépend ma chérie، انتي كيما الفيلة شيله درتها عند اسماء سميرة، عند سميرة لاخ البنات. كون نحط لكم فيديو غير باش نمونطيها ما مونطيتهاش، درت عندها les cils ودرت عندها les ongles، هي اللي عاودت لي اختها الفيلة. شاولا راه غير شوية يهود parce que انا كنت déjà دايرة، mais بقى غير شوية هنا يهود لي شوية، مازال ما ريحت غاية غاية. شوفي عمري ياسمين، ياسين رحتي على روحك خويا. déjà هنا ال live تاع نسا ما دخلك في بلاصة النساء كي 106. روح انت هدير روحك ودير هذه النصيحة لروحك. خاتم من غو 250 عندك الحصيرة هذيك راهي لا تروح. شوفي عمري، راجلك انت شمو الفاتح، كاين الراجل من هالاول الجلدة. الراجل من هالاول عمري، لا ولفتي الراجل من هالاول يطيح لك بالكلام الكبير ويمرمدك يردك ما تسوي والو، ça y est c'est trop tard. وما درت ماشي زعما ديري له، ما غاديش تضربي راجل ولا شغل، حمري عينك فيه، زيريه، عطية قيمة لروحك عمري، parce que كون ما تعطيش القيمة لروحك ما كاش راجل يعطيها لك. بصح الا مرمدك كيما هكا والف، ça y est تما كلشي من هالاول. الا راه يعايرك وراه يتهمك بحاجة ما فيهاش، قول له هنا هذيك حاجة ما فيهاش، الا راك تهمني بديك الحاجة اللي ما فيهاش وراك تهمني بها، بصح انت راجلي وانت على بالك بها، صافي انت راه في كلوش، فهمتي عمري؟ الا راك تهمني بحاجة تاع خماج ولا حاجة ماشي شابه وانت راجلي راك معايا، راني على ذمتك، صافي انت اللي في كلوش، فهم روحك انت هكا شغل ترديه لعقله. وكاين راجل من يتنافى يبقى يزبد، ما ديريش عليه، mais quand même قال لك الهضرة الدبانه ما تقتلش بصح توجع الخاطر. ثاني مع كاين تقول لك يصوتني، مش عارفه اش يدير لي، ما يعايرنيش. الراجل كاين اللي عنده لسان، surtout ما يبدا يجبد لك. حنا نهضروا صوالحنا عمري، كاع ما اللي تجبد راجل، اللي تحكي راجلها على صوالح ولا اللي يعاير، كاين اللي فمه مشرك. كاين اللي تخبر على فاميلتها فلانه فعلت فلانه. واه. بعد مين ينوض يجبد لها. واه، كاين تقول لها تعرف بنت خالتي، زعما هي صاي تزوجت ودارته، حسبتها راه هذه بنت خالتي، واه تعرف كانت خلاطه، كانت عندها صحاب، تعرف خامجه، كانت تسهر بكري، واو تكمي الدخان وكل شيء، واه خاطش انا زعما صاي الدخان هنايا زعما حاجة صاي ما تسويش، ماشي زعما مبليه به ولا كاين des médecins يكمو، elle fume، y a des femmes qui fument، انا je respecte tout le monde، ما على باليش اختي la cigarette، je respecte اي ما تتكيف normal، والله يهدينا والله يهديهم. ايا تقول له واه، تقول له واه كانت خامجه كانت منا، ومن بعد كي يدور عليها ولا زعما تبغي تشكي لها ولا الاخرى زعما مسكينه على نيتها تبغي زعما تعاونها، ولا يقولها مش كنتي تهضري فيها وتقولي بلي فاعله ودايره وتاركه. ما تهضريش اختي، ما تهضريش، بنت خالتك تسوى ما تسواش، اختك تسوى ما تسواش، راه عندكم مصرع حاشاكم الفروخه زيدوهم في داركم وربيتوهم، ما تهضريش صباح للراجل. انا نقول لك اختي ما تهضريش صوالحك، هضري على la météo، قولي له فليكسيلي، قولي له روحنا نفطروا ناكلوا الحوت، جيبيه للبحر، هضري على القش، ما تهضريش على داركم. باب واش ديري وحده قالت لك واش ديري وحده تضل تهضر فيك وغايره منك؟ شيمو ها قيسي الخلا على روحك انت تاني. شيمو قولي لها القفه اللي راكي تجيبيها لي لداري ما تجيبيهاش، قطعيها. شكون اللي ما تهضرش في الاخرى اختي وتغير؟ خليها تغير وخليها تهضر منك انت، ربي يعطيك على حساب قلبك، au contraire ينقصوا لك الذنوب، خليهم يتنابشوا فيك. حي عليا كاع الناس تهضر عمري، قالت لك الاخرى جاتك bizarre من يهضروا فيك، حنا نهضروا هما يهضروا، هي غادية عمري normal. ديك الاغنية تاع شحال هضروا فينا، قالت لك سعاد ديري شحال هضروا فينا، هضروا فينا حبيبتي وداروا فينا réunion، يا شحال قالوا فينا. إيه اختي انا وسعاد عمري ونقمي على العيد، شحال هضروا فينا، يخلونا تنغدو ويديروا علينا طابله. هما هضروا وانا رايي دايرة. إيه حي نتوما هضروا مامي وانا رايي دايرة. شكون يهضر فيك عمري؟ يهضر فيك غير ما نجملكش، غير اللي راكي ضريتها حبيبتي. شكون يهضر فيك؟ تهضر فيك وحده لا اورس، ها تهضر فيك وحده با حي عليا. إيه قالت لك والحماتات مالهم الحماتات؟ حماتات متيربين لك وتسلك الهضرة. يا ودي ما تخليش بنتك تروح حماتك، متى تسلك الهضرة مع بنتك؟ رفدي التليفون قولها سمعي، قولها الاولى والتالية تاعك تدي ترسلي لي الهضرة مع بنتي غريانه. الا انت مربيه بولادك وبناتك على الهضرة دي وجيب، انا بناتي مش مربيتهم على هضره التربية. عندك حاجة عمري روحي قوليها لي face à face، وقطعي التليفون خليها تجي تقول لك في طريقه الزرجين. هذه هي عمري. اختي قارحتك باش تردي ميرا شحال توصيل تموشنت انتي تخلصي عمري. Bonne nuit convaincue de mon destin، bonne nuit ma chérie، انتي تخلصي التوصيل حبيبتي. قالت لك وحده وين خدمتي la taille تاعك؟ ولا من la maison خارجه. انا؟ هكا. انا؟ ولا من la maison. اقسم بالله الشيرات ما خاربه في la taille تاعي، راحوا سقسوا ونزيدك التالي ولا ما نزيدكمش، غير ما نبغيش نهضر هاد الصوالح. اللي دات عندها الماساج سقساوها. جاو ربعه ولا خمسة قالوا لها باغي نسقسيك. ميرا دارت story بلي جات حمت ودارت الماساج. ميرا خادمه la taille تاعها، اقسم لكم بايات الله. قالت لهم انا تلمستها وانا درت لها الماساج، اقسم بالله الشيرات ما خاربه في روحي. d'origine عندي la cellulite البنات، شو الكرش ما عنديش بزاف، mais انا والله العظيم ما خاربه في روحي. ارباحي فتحي في العلمه ان شاء الله عمري على هلا. العلمه فيها الذهب نجي نفتح فيها الاسي، بغيتي يحاوزوني اختي شوية واعرين. لا اختي فيها العلمه فيها الاسي بلادها، يجيبوا الخواتم تما راهم يستسقوا عليهم. الله يسهل كل واحد يشري شابغه. بغيت شي خاتم تاع 50 متر، الله يسهل على كل واحد. نعم شو هي شحمي هذه غير واحد وقول tigresse تيخراس ماشي tigresse، كاع ما نقراهمش. قطعوا عليا البارح. لا tigresse حبيبتي la classe و les femmes de classe. تيخراس غير واحد وين ما كانت البوطانه سمت روحها tigresse. Tu rentres quand ma chérie؟ Oui je rentre عمري. الغيرة ها الغيرة تهدر واختي واه، واللي هضروا فينا يديروا كيفنا. ها الغيرة ها الغيرة تهدر. هنا كرسي قيادة قول. اختي واللي هدر في سعاد وما جبر ما يقول. ها حباباتي الغيرة تهدر. انا كاين زوج قريت en tout cas باينين. verser لك في ال CCP، verser لي عمري واه نبغي ال versement. oui نتوما تاع البلاش شفتوني حاسبين راحكم عندكم ايش با نتوما حمزة 31. ها ما تكتبش على روحك. كون جات طيب بقرا خويا ما يخصوش عليها الملايين وياه هي ما كان ما دخلك خويا في جمايع النساء، كونك les hommes وجبدها مواطن. لقيناك في شوالا هاو تشوفوا شيرات les commentaires، les commentaires تركبي. لقيناك في بابور تركبي في البابور. واه نلعب البابور انا ولادي عمري، نلعب البابور ونبغي واه نطلعوا في الطيارة وكل شيء. انا متتبعه جديدة وتعجبيني بزاف يا الحبيبة، ربي يحفظك ويبارك لك في ولادك وفي رزقك ان شاء الله. عماد زيناتي ميرسي عمري، بصح راكي شابه. شتي راني شابه ربي. عندك عزه راني دايرة الاخر. قولي لي نتيا الماسك. راني دايرة الماسك حاجة راني شبه هذيك كيقولوا لها روبي. تعقلوا على روبي الشيرات؟ شكون تفرج روبي واعرة وعشقت في راجل اختها بغات تديه لها. الشيرات حنبوكم شكون تفرج روبي. ارجع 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 جاوب ارجع. السموش ندخلو verser CCP ولا ديري لي موب ما نفرش ما نفوتش 2 مليون 800 ولا ديري لي كيما تبغي نسيمة. ما نعرفش ولا هذا موم. نبعث لك الخاتم بالعباس وعمري ما كاش مشكل. verser وصاي عمري روحي الواتساب تاعي. ماشي راجل صاحبتها ولا راجل اختها هذاك عندكم العودات كي عارفه. واه روبي واعرة عينيها الشابين اقسم بالله. هي وشيرات شعرها كاع ما تكوافيش، دير لها غير كيما هكاك، غير هكا غير هكا مبوكلي غير هكا. انا شعري كاع ما يتبوكلا جير كي لا. راجل صاحبتها عشقت فيه داك المقلوع العزاق داك الازرق عشقت فيه زرق مورينو شعره negro. صاحبتها هي واعرة لعبات الشيله تضرب يعشق فيها. هذيك مسكينه ام عكا تداتها لها دارتها masser. قولي هكا قولي هكا ندير لك. ديروا لي فوتو الشيرات ولا ما نديرش هاك. دورها دار فيا بزاف حوايج في مانيش مطراسيتهم. ارعو هاكا هيا روح. إلا لقيت في المقابلة تاع البيضاء ساحرين لي جيانا لا يديروا لي الشتات ويديروا لي الفقر. والبارح قلت سواعد صاي المقابلة المنسية. دابست انا واش قلت لها نبلع الحانوت ونبيع كل شيء. قلت لها بلع عليا بلع عليا، قلت لها تبزنيس ما تقرقيش. ايه قلت لها ونحبس les réseaux sociaux. بصح ما توحش حبابي لا ندير لهم live من داك. ها شيرات كون حبس les réseaux sociaux تتوحشوني قولوا العهد ما تكذبوا. امونه عمري ميرسي. لا ما نمشيش للعلمه. شيرات تتوحشوني. الكحله قالت لك نتوحشك ميرا. هيا يتوحشوني ويصبروا شوية بيا. والو قلت لهم هيا والو والله ما والله ما روندي. ها اختي لو كان بالرصاص نتوحشوك بزاف، يسلمك الله يحفظك عمري، ميرسي كوكي عمري. les bagues كاين petit؟ لا حبيبتي، شوفي قارعي عمري، دروك غادي نطيح لك classe، مانيش دايرة قارعي شلاشوش، كلشي مبوكلي والله لا جاني علامه. بكري الشيرات mais كنا عزبات، من نطلعوا من البحر نبوكلو شعرنا ونروحوا البولفار تاع العيون، نضربوها من سان جيرمان حتى لتروفيل à pied. هي كانوا تما les immigrés يجيبوا الواطا شابين، وحنا انا صحاباتي هاك شكون تتمشى في الطريق باش زعما يشوفني انا الاولى، باش يقابرني انا الاولى. شيرات وراهم يا مزينة عاقلة البولفار تاع عيون. ولا تعيي؟ ها؟ تعيش. ونعيو الشيرات، تعرفوا شوفوا. تجوعيش. نضربوها من البوسفور، بوسفور انا كنت نضربها من السطاد، من البوسيجور، وحنا تاع تروفيل، حنا غير هاك déodorant، غير هذاك تاع الريحه، كنا نديرو ديك الريحة اللي كنا نشوفوها على ال cosmétique. شيرات الريحة اللي كنا نديروها بكري، كاين ديك ال orange شابه بال rouge، Clin d'œil، Clin d'œil شيرات. واه قسما لا ما كناش نديرو fond de teint، لا ما كناش نماكيو، لا ماشي كيما داروك anti-cernes beau، نطلقو هكا الشعر bouclé. ايوا خالتنا ولا بنات خالتنا نضلو ندلقوا لهم، يجيب لهم ان شاء الله الساطور ان شاء الله باش يعطونا ديك la robe، mais شو يعطوها لنا؟ Oui, elle est chère, hein, je l'ai acheté, je crois, elle était à 40 euros, à 30 balles, هما يقولوا balles, à 30 balles. يعجبني قشهم بنات خالتي يجوا يلبسوا، اي انا من داك نخول لهم صابو من الباب، ندير روحي غلط، دي داك ال sabot تاعها نروح به، تكون روحها من بعد نجي غادية اما تقول هدي ديك الشونقله روحي غادي نجيبوه لك. الشيرات قسما بالله واه صابوياتهم شابين نقيين من يجوا جدد من فرنسا، صابوياتهم قشون فيه الريحة تاع la Soupline، شي كي كان يعجبنا. والبنان. ها؟ شمي ريحه التفاح والبنان. شمي فيه ريحه التفاح والبنان. وحنا الشيرات غير هذوك قطات نروحو نشرو la friperie، كنا نشرو من la friperie تاع الحمري، هذوك les robes نلقوهم 20 mille 30 mille جايين من فرنسا، نطيحو عليهم. كانوا لحد يجيبوا البالا شابه وروحوا نجيبوا كاس زوج الباسات ولا ثلاثه، ولا نشرو دوك الباسات تاع الجارزي، تخرجي بيه 5 دقائق تولي هاك تحاسبوني بربي. هي كي تكون عندك tenue شابه تخليها chaque rendez-vous ولا حاجه، غير هي تلبسيها. قالت لك سعاد كاش tenue شابه، قالت لك غير داك ال rendez-vous تعاودي تلبسيها، surtout لا كان واحد اخر، زعما هذيك تاع ال rendez-vous تاع النهار اللي تشوفيه، الا ما عجبكش هذاك شتيه ما كان حاله، الا جا واحد اخر ديك السيمانة تعاودي تجبدي ديك la robe تاني على دبايلك. ولا نروحوا عند صحاباتنا نقول لها سلفيني ديك la robe الصفرا اللي كنتي لابستها، والله لا جيل تاعنا شباب اقسم بالله. ها واه ما عندك سوتيان شباب يطلع، انا تاعي غير تاع ال marché كاع الاخر، ايوا دوك يشوفوا دوك الشابين. راكي تشبهي لسميه الخشاب، ما عمري كاع يقولي تشبهي لها. المهم شيرات والله لا كنا نديرو البولفار من قنت لقنت، ايوا شكون تتمشى في الطريق باش يشوفوك نتيا، ايوا ويفوتوا دوك الواطا دوك ال série deux décapotables دوك تاع او ماتشي بوبس original baby بالاخر، كانوا شاشة عدنيه، ما كان لا سناب لا والو لا تليفون لا والو، قولي لها غدوه على 9 نتلاقوا في ديك البلاصة. وسراويلهم larges. واه زعما immigrés تنخلعي. لا كانت محشيتنا نبغوا les immigrés، لا لا وخلينا ولاد بلادنا الشابين سروالها كاع مهرهر عقون. امه تقول لها mais t'es où؟ Je t'avais dit de rentrer à 9h, il est 1h du matin, t'es où؟ Mais j'arrive maman, mais wesh, mais arrête. Mais je suis avec mes profs, je suis avec mes potes, mais arrête. خاطر نبغوا تاع حنا من تقولي لها غير بالقليل تاع شباب وصدق، يقول لها غدوه على 9، يقول لك تكسو عاد، يقول لك ربك غدوه على 9 تكوني عندي. وي خلوني نقتل عمري. قعدي مالكي مشواربك يوزير دوك يجاوبوك، ما عنديش الوقت باش نجاوبك حبيبتي. رشيد يقول لك. oui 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 قسما بالله عجبتني la mèche كاع ما نديرهاش منا، ما نجيش غاية ونديرها لا. ريتاج تحيا ولاد بلادنا واش سكتي بقيتي عقاقين بنات فرنسا. تبغي يقول لك ما تروحيش العرس بنت خالتك. قال لك تقول لك قالت لك شي واحد يقول لك غدوه ما كاش العرس، يقول لك شوفي غدوه نجي الصاله ونلقاك في العرس ندقدقك ما تروحيش وما تروحيش. اي امك تقول لك هاني وجدي روحك رانا قريب 9، دوك يحطوا الحشام ونقشوا البلاص. باش نلقوا بلاصة في الصاله. ميرسي عمري. قولها ماما مانيش منجمه، راه فيا الوجع. انا تعرفي انايا تقولي انا كنت دابا تقولي سامي غادي يجي يديني، oui ما نجمتش، كلشي تقيته، قلبي راه يلعب وراهي فيا الدوقه، مانيش منجمه. بقي قاعد ما تروح امك وبوك surtout. بعدين دات بوك معاها وقول بو هو الواعر، امك هكا وتبرعطيها. يا اختي وتخرجي يا حبيبتي ديك الخرجه خيتي. راني تما. شكون انت يا عمري؟ ارواحي شوفيني راني وين راكي. لا انت راجل خويا، راني تما. بغيت ولد سان بيير يقطعك ويرسلك، قالت لك je peux pas. oui شريت ساعة من عندك اللي راكي دايرتها، نقدر؟ bien sûr ma chérie بشرى. او تاع الماء هادي عمري étanche. لا هديتي، لا ديتي هاد الموديل، هادي تاع الماء عمري étanche. حبيباتي كوكي الحب، كيف نعرف راجل بخيل ولا لا قبل الزواج؟ essayez وخرجي. الا دا كيما مختار يا صحابتي تاكلي الميلفاي على 12 فوتي. وقال لك راني شبعان. الا قال لك راني شبعان على 12 وداك خلص عليك كاش jus حبه ميلفاي عند اطو، عارفيه بلي جيعان هذا، غير سرحيه. ضربك تليفون راه يعجب، ضربك ديري هكا حبيبه intime، ديري غير وحده، قولي لها مين تجي قال 20 عيطي لي. الا قلت لك حضرت معاك normal صح، ولا قلت لك واش كاين الو؟ راني جايه. قولي لي باللي همك راهي توادع، راهم يلقفوا لها بعيد الشر في امك. وين علاه بصح وفوسيه وين راهي؟ راني جاية راني جايه، لا لا راني جاية صايد وكل جاي. بغيت ما سرتحيه، قولي لها عمرك في حياتك ما تعاود تشوفني، غير طلعي في الطاكسي ديري لها bloque. ها اختي ها واه ولا تشوفيه يشكي لك. الراجل اللي يكون علامة غير تعرفيه، راني مربى بالله وحدين راهم يسالوني زيروني، كنت غاية خدام ومنا واحد راه يعيط لي راني شوية مزير، الشيبانيه تاني راهي شوية مزيره في الدين. لا انا الشكايات لا استطيع، وكيكونوا علامة ياكلوهم غير لياتك. وقت من تجي فيك يجيه الجوع، يجي امه راهي مغبونه مع بوه، يجيه راهم يسالوه، يجيه الخدمة ماتت، الخدمة راهي عيانه. تعرفوا كي كان يقول لي الخدمة راهي عايه شيرات، انا غير ما تشكيليش. oui والله العظيم مختاريه مسكينه كلات الميلفاي على 11:30، قالت لك كليته جوع مسكينه. كيما الراجل ملي تتزوجي بيه، كيفاش تعرفتي على راجلك؟ راجلي عمري حكيت عليه وحكيت لهم في ال live وحكيت لهم كل شيء، بقى غير نحكي والله ما نشبع قصرتك. صبحي بخير عمري. انا راجلي ولا مشحاح، قولي والله. قال لك شبعه جديدة رضوان 48. قول انا جيعان وصاي، قول انا كي نعرف مدام نقولها عندي les problèmes وراني مزير وخدمه ماتت. اخويا بلا ما تعاير normal. شحال الساعة؟ 7000. ها واحد تشوفي هارجو، تشوفوا هارجو الشيرات. هذا الخانز بني الخانز، انا ما نجوش نعايرك بامك خاطر الامهات ما عندهم ما داروا لي، بصح ان شاء الله نقول لك يجيب لك حبه مورونو في اللسان ان شاء الله، اللي تتقيح اللي تسير بالقيح، ما يداويها لا طالب لا طبيب. كاكي منصوري تركبك ان شاء الله. شوفوا كي غيارين، شوفوا المكبوتين. بغيت نسقسي سعاد اللي راها معاك، راني حاسه نعرفها ولا قرات معايا. لا ما تنجمش نقول لك اللقب تاعها هنايا. رسلي لي ورده راهي live، رسلي الورده راهي live، راهي live. كاساندرا تدخلي للقلب عينيا. سيري حابة نتزوج في الخارج، est-ce que ندير جهاز؟ ما ديري والو عمري. طلعي ورده. رسلت لي؟ لا ما بعثتليش، راهي live قالت لك ورده. غلازنا تعرفيهم يا شوفي تاع ال CCP عمري. رسلي لي في الاخر، باقي لك سوايع. واه كيفاش تغسلي شعرك؟ شوفي انا اليوم غسلته عمري، غسلته ومي راني في البحر. نعطيكم astuce شيرات، كي تكونوا في البحر غسلي شعرك عمري بالشامبوان وديري الماسك، بصح ما تشليش الماسك تاعك. شو عاد هذيك مش كحلة، ما تشليهش، خلي الماسك في شعرك. Mais ما كانش عندي المشطه، هيا لويته غير كيما هكا ودرت la pointe تاع ال CCP. ماسيما ما نعرفش عمري شكل كتبي لي، دوك نعطيك ال CCP فيرسيري غير على حساب الخاتم عمري. هذا ما كان. ها شوفوا الشيرات راه بيه بالماسك، تعرفوا راه مكريبي، راه مكريبي parce que درت الخطرة اللي فاتت les tresses. ها ديري الماسك وما تشليهش. C'est un soin pour les cheveux شيرات، قلتها لكم شحال من خطره. كيفاه ندير باش نشري وحده ساعة؟ سوسو كونتاكتينا في الواتساب عمري 07 94 12 17 96، 07 94 12 17 96. هادو بالهم هنايا toujours ما راحوش، ما ربحوش. هيا الشيرات نخليكم قاعدة شابه، بالك بالسياسة ان شاء الله، بالك ولا محال راني عايه. ضحكنا قعدنا، تعرفوا الشيرات شعري راه يطيح، راني باغي ندير coupe الشيرات، شنو تنصحوني؟ لا لا قولها لا، قولها لا. وجات لي تقوم الزازه، قولوا لها لا الشيرات. سكتوا عايشه جات ايفا ميرسي عمري. جيبيهم الماسك تاعي جيها نوريه لهم. راهي ضاربه البدعية. ايفا ميرسي. هذيك عايشه. عايشه راهي برفازات اليوم، سكتي. واه عايشه كي تدش البدعية جديدة، واه بوصفر ظلمه وندخلها يا عما. روحوا تشوفوا بدعية عايشه كي شابه. والله جات عليك. هيا روحي وقفي عايشه ما يشوفوش وجهك. والله العظيم لا ما توليش وجهك. ولا ما يشوفوا وجهك. شوفي جاتك مطرده. شوفوا عليا انت كي تخاف. عطيني ال gilet نوريه للشيرات اللي راه disponible. عطيني gilet نلبسه انا، عطيني ال gilet نقيسه. لا ماشي تاعي، لا لا. هاتي الماسك نوريه لهم. Salle de bain. ما Ultra Doux راه salle de bain. Ultra Doux شيرات شي تاع من ليدل. ساره ميرسي عمري. ها الشيرات اللي باغي ندير coupe هنايا، ندير carré plongeante. هاي تسقسي فيه. واه واه عطيني gilet، عطيني gilet. عندكم ال gilet كي شباب تاع عايشه الشيرات. اختي شعرك شباب الله يسترك من عين ومن اولاد. ميرسي هاك حبيبتي، عرفتي سيغي تما. يسلمك حبيبتي الله يحفظك. ما نقصحش. في غاية. روحي عومي ها شوفي. انا يا قلت دخلت direct. والله لا دخلت. عطيني ال gilet، عطيني هاك. ها voilà هذا الشيرات شباب. بلاصتي بلاصتي ma place. Cheveux secs ou abîmés، راكم عارفين ما نمقساش. لا عطيني gilet نقيسها لهم مالكي. عطيني غادي نقيسها هنا. دي مالها ما تبغوش الناس يلبسوا كيفها. شيرات غادي نروحوا كملوا في الحانوت ال gilet. هاتي قلت لهم شريتها بدراهمي. هيا والله والو. اوي موت عندك حبي. اوه شيرات راني باغية coupe غير هنايا كسيره، بصح نندم عليه سعاد. تندمي. ها؟ لا لا تندمي. حاوجيني ندم عليه. كيكة عمري ميرسي حبيبتي. عطيني نفتح ولا قال لك وريه لنا. هاتي هاتي. جاتك البدعية عايشه، قولي ميرا ماشي مليحة. هاتي بصح شكون اللي دار لك la cam ولا لك la couleur؟ مالهم؟ علي من؟ نسيمة؟ صح؟ صح؟ كملوا لها وقيله. قالت لك كاع سقساوها على هاد la couleur. شيرات la couleur كاع عجبتهم تاع هذا عجب. هيا راكم تشوفوا فيها. شيرات عندكم كشباب. هاكي شديني سعاد. لا ما توريش، ما توريش راسك. شدي شدي، ما تشديش سعاد، ما تشديش عايشه. صاي راكي تشوفي فيا؟ لا وهذا كان يشوف فيك. عندكم الشيرات اللي يجي لك شابين. لا silver صافي. ولا؟ علامة. عايشه دارت غير فوق البدعية شيري شوفوا. شباب. هاكا وتخرجي بيه خفيف خفيف. En soie، كاين في 100%. la robe وكاين في الجيلي انا البنات. ديت la robe. امانه. شباب. La coupe تاعها elle est magnifique. عايشه قالوا لك راكي شابه. عايشه قالوا لك راكي شابه. عايشه. الجيلي 4500. عايشه قالوا لك راكي شابه. واه. اللي عندك. 4500 le gilet شيرات. 20 اورو. يا حوشي. C'est un kimono واه. حنا نقولوا جيلي تشتيه بلي كيمونو عمري. المهم عجبك. هيا ديريه كيمونو ولا ديريه؟ كيمونو. نديرها لكم 4000 شيرات. هيا 4000 البنات. ديريها لكم 4000 les filles راهم في الحانوت. حزام هذا بلا حزام. هذا بلا حزام واه واه الكيمونو قالت لك يجي بالحزام هذا بلا حزام عمري. 4000 les filles. هيا 4000 روحوا. شي خسارة فيكم. واه اختي راهم وين اختي راهم كاينين في الحانوت عمري. المهم شيرات الحانوت تاعي جاي في العقيد en face البومبيه. رانا حدا اريدو والدوري تلقي بوتيك ميغاتا 75. البنات اللي دخلوا معنا جي ديروا abonner شوفوا شا كاين. راه كاين كتانه خفيف خفيف ريشه وجاي inspiration في الفيرساس. عندكم الشيرات كي داير خفيف خفيف. كاين en robe وكاين هكا في الكيمونو في الجيلي. دروك تهضري وتخافي. عندكم الشيرات خفيف شوفوا من هنا نشوف فيكم. شوفوا خفيف شباب بزاف. شكون هي نيسو نسرين؟ حليمة. على بيها قالت لك حنبوك لا بغا ملبوسه نشري وحده. La robe عجبتها. قالت لك عايشه t'es ma tata d'amour c'est صوفيا. قالت لك صوفيا merci ma chérie. عايشه تعرفي راهي مقلوبة اليوم بدعية بين مراكش والجيلي تاع ميرا بين مراكش. البارح هولناها شيلات البدعيات اللي كنت لابستها البارح كيما تاعي. شريت واحدة اخرى ثاني شابه قاعدة نوريها لكم على نسيمة بين مراكش. شيلات راهي دايرت لكم زوج ب 500,000 وحده ب 300,000. غادي نقيس لكم بزاف باش تشوفوا شابه. واه رقدت تعرفي شي رقدت parce que البارح ما رقدتش بدروسه. قيلت انا وياه راه ياكل. تعرفي شحال من يوم ما كلاش la douleur تاع الدروس. اليوم ça va il a bien mangé. انا je profite l'occasion هادي اللي قالت لي بالك قريت معاك. انا j'aimerais bien نعرفها شكون هي. Donc الا راكي toujours هنايا غير كتبي لي le nom تاعك. نموت على ن récupérer les camarades تاوعي تاوع بكري. عندكم هادي الشيرات شريت عليها الزوجة هكا. شوفوا كي شابين. شابه بزاف تخرجي بها comme une robe. لابستها الصباح ديتها الشيرات في pistache بال violet وديت عليها ال rose الاخرى ثاني شابه. قالوا لكم نشوفوا هكا لا دروك دروك على عايشه ومهر هي دركها. هذه الشيرات ديت هكا sans manches. هذه اللي كنت لابستها البارح شابين الشيرات غير profitez. كاين في ال orange كاين عندها les tailles صغار واه عندها كاين M les tailles صغار انا هذه لا هذه الشيرات هذه تلبس taille L جاتني. شابه شابه بزاف ماشي طويلة وكاع. صايع زوج باش نروح نلبس الاخر. صحتك حبيبه. قالت لك شحال عمري؟ زوج ب 500,000. زوج ب 500,000 واه. زوج وحده ب 300,000. عند باب مراكش شيرات عند نسيمة. راه غاية. شريتها على باب مراكش عمري. حطينا الكيمونو في la page. صح. قالت لي بدعية عايشه شابه شحال دير، والله لا بكيت. نعندك نعندك نعندك، انا تاعي هذه عايشه دات في عايشه دات في الفيغ. بدعية عايشه ثاني. سكتي، ما تبغيش تقولها بينتك. Attends, je prends mon tel. Ah, on y va. حسبت شيرات ما كاين. قال لك عايشه ورينا تاعك، وقفي غير هنايا. قال لك غير باش نشوفوا la couleur تاعك شابه. عايشه قالت لكم ما بغيش نلبس كيفي. عايشه، عايشه ما تبغي، شوفوا عايشه تكره لي يلبس كيفها، راكم حاسبين كيفي. 7000 عمري la robe اللي كنتي لابستها. واه هذيك راه كاين في الحانوت، مانيش عارفه لا كاين ولا لا حبيبتي. عايشه وين راهم كاينين حبيبه؟ عند نسيمة باب مراكش عمري، عندها حانوت في الميلينيوم، كتبي غير نسيمة باب مراكش la page تاعها. عندها حانوت في الميلينيوم والحانوت في العقيد، هي اللي جابتهم حبيباتي. درت لكم امبارح story الشيلات، درت لكم story في الفيسبوك، حقا درت لكم story في الفيسبوك. شحال نقعد بالماسك؟ اقعدي بيه عمري باتي، ما تغسليهش وراه كرابي، اقعدي بيه عمري، اقعدي بيه ما تغسليهش، خليه مادام تخليه مادام غاية في الشعر، خليه حبيبتي. الشعب يطالب عايشه، قال لك on demande عايشه، شوفوا بدعيتها ما بغاتش. هنايا شوفوك la couleur تاعها شابه. مع لي زرقاء جاتها شابه. قالوا لك مع لي بنتي غير شوية انت زرقاء جاتك شابه. لا غير هكا. سعاد السكتي هاي هاي بالكم قسامة بينك تزعف وتروح. حسبت عندنا طبيله اليوم جات ب la pochette dorée وكيعطيك راي. عاود سوا يلا. سموها جاي الخميس. لا عايشه هكا تخرج. لا على بالي، اسمعي سموها جاي الخميس عندنا. واه حسبت راه جاي عندنا وهيب. عايشه حسبت قال اليوم. لي، قال لي ديك الطراسه غير قال لي نجيب الطبيله، قال لي ونجيب الرباب، قال لي غادي نجيب الزواوي، قال لي غير داك ال canapé وجمعو. كاين مواعين. كاين كلشي. هيا قال لك عايشه دينا بركوكس ديري لنا. كاينين وكاع نخلصوك. صحيح بصح تسربي، دي طيبي وتسربي. هيا صحيح ما نخلصوك. ندير كلشي نرقص ندير. سكتي شوف. قال لك علاه تخلصك ميرا. قال لك حنا تاني نعرفوك de la part de ميرا. شتي؟ صحيح انا تاني كي نبارطاجيها نخلص عليها normal. صح ما كاش مشكل. وخ عايشه اللي تمدها اكثر من اللي تخلص. لا بصح عايشه قالت لك déjà ما دخلكم ما بيني وبين ميرا. ولا ما يدخل ما بين هذا وهذا. قالت لكم لا يدخل ما بين الطفل الاخر غير غادي لا كثرتو كيما هاك هنا غادي تنوضوا. عاد كي وحده قالت لك قالت لك عايشه عيبي عليك لا تخلصي على ميرا. قالت لك هذيك ماشي عقلية. شي هما يقولوا وانا علاه. عاد كي دخل كتبت سعاد. عايشه صاي داروا فيك الطيرة. عزه سكتي. ها قالت لكم نتوما بروحكم كيما هكا عايشه. لا ما يبغوش politique. ماما ما يبغوش. عاودت عمري. عايشه يما ما فهمتيش. عايشه بنتك سعاد؟ لا لا شكون كاتبين؟ صاي قال لك الشعب يطالب بالبدعيه. والله لا دوك غادي نوريها لكم. ها هنايا تحت الحيط. ها والله ما قلوها. هاي راه تاع عايشه. صاي سكتي. هاي la couleur. عايشه تبغي or blanc. قال لك حضروا فينا وقال لك رانا دايرين يا حديده حوجيانه. شوفوا حبيبتي شحال تضرب غير جاكي عمري غير or blanc. شوفوا عايشه كحلة كي جات كي جاها الفيغ. نا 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 جي نقلب الكاميرا عندي. هيا صاي. ها شو هذا؟ تحشم منك. قال لك عايشه قال لك جاتك شابه. قالت لكم بصحتكم صاي دروك شنو كيفها معليش. عايشه ما. قالت لك عايشه، وحده قالت لك هيا اقسم بالله فايزه، فايز امير، قالت لك عايشه من بدعيتك وهمتك يبان بركوكس fort. شفتوا كيف فرحت؟ تعرفوا هكا سكنت روحها. شوفوا الشيرات، اقسم بالله ماشي مي راهي قدامي ولا عايشه ديركم بركوكس وضربوا على عقلكم ما تصيبوش كيما تقول هي. دير بركوكس شباب كي تاع نفيسة خالتي، ديري كيما نفيسة، نفيسة خالتي تاني ديرها شباب. كي تجيك عايشه حبيبه، طيح حبيبات عمري. عايشه مطلوبه الشعب، ما تبغيش الشيرات، ما تبغيش تلبس كيفها. يا حبيبه عمري، حبيبه حبيبتي، هذا مكان. المهم حباباتي نخليكم، نقول لكم تهلاو في رواحكم. كان live الشباب نجي نعاونكم. ارواحي عمري، مرحبا بك. درنا live شباب، ضحكنا، قصرنا، رقصنا، عايرنا، بلوكينا. بركوكس ديروه بلا commande، ونفيسه خالتي ديرها sur commande عمري. نفيسة تدي دير، لا عايشه تخدمي بركوكس sur commande، خدمي كي غير قاعدة. récupérer ال billet تاعك. والله عايشه كون نديروه، كون نطيبوه هنا عندي، يجوا يدوه منا sur commande غزالات. صحة. ها انا في رحمه. ندير نداء اليوم كي جفافه، درتي بدعية جديدة ودرتي والساعة sur le côté والسايس. لا عايشه مسكينه، لا ما ديرش. لا شيرات، قلت لكم عايشه اللي بغات في سبيل الله راني هنايا. عايشه مولات خير، قالت لكم وحده تتوحم راني هنا. بصح قالت لكم باش ندير sur commande. لا هي مولات الخير والدار كبيرة، واحد ما يكذبش، هي بروحها مولات خير والدار كبيرة. قالت لكم avec plaisir، وحده متوحمه ولا، بصح قالت لكم sur commande، sur commande كوموندو عندنا نفيسة خالتي شيرات. وين درتي ال filler؟ درته في ما تحبسيش ال live. ça y est عمري عييت، راني في ساعتين نهضر اختي. ال masque ultra doux راني نتوحم نديروه لك اقسم بالله. ال masque ultra doux le marron، وحده راهي تحوس عليه. ها voilà تاع ultra doux masque remède ب l'avocat. ها voilà شحال لا خيتي علامة. انا مقابل البحر، مقابلين الوالي، شنو بغيتي تقابلي؟ لا طابله خلوها لي، طابله ندخلها في الليل. واي تبلع، بصح الشري بلعه، تعرفي كي ثقيل، تقولي راكي في الروشي. قولي باب تاع البابور. قالت لك تقولي باب القصبة، حيتي بعيد الشر تبرادي. قولي باب تاع البابور. واه يبلع على العساس هذا اللي عندنا، يجي من برا ويبلعه. ايا والصباح نبقى كي ديتني عمي خويا حل علينا الباب، حل علينا الباب وراه. ايا غير طابور شوية، عمي وراه هذا ماشي سمع 11. وي واش كتخرج للدروك؟ عايشه لا ماشي influenceuse، لا عايشه influenceuse يا هضره. عايشه تقول لي هذا ما بغيتيني، جبتي لي الهضرة. وي وين درتيهم؟ درتهم عندي، دارت لي الشفار عند امل، سموها تاع الشفار، سميرة لاغ. واه نيشان on demande. نموت عليك ميرسي، راني نتوحم. قولي لنا اختي والله غير نديروه لك اقسم بالله، نديروه لك بالقلب صافي. عاد surtout لا بانت كاش 4 ولا 5 في سبيل الله. معليش حاولوا يتوحموا، ما عندهم عزايجهم، ما عندهم. ها قلت لك نصيرة واسع. بصح عايشه غير influenceuse. سعاد سلمي عليها، طيب سلمي عليك عزه سعاد. مرحبا بالسلامة. bien sûr. هيا مالها ما جاتش هاد العام؟ ما جاتش ولا مالك عزه ما جيتيش؟ واه يا عزه، عزه راكي قالت لك عايشه، قالت لك ها عزه مسعيده، قالت لك سلمي على قرابة واد. عايشه كلشي تعرفيه صح. عايشه الوالي تاع وهران قالت لك سلمي على فيلا جنينة، عندك les anciens ناضو. بصح قولها انت بعيدة وفي قلوبنا ربي شاهد. قالت لك انت بعيدة بصح في قلوبنا حاضره. à tout moment. ماشي على live انت ثاني. قالت لك الله يسلمك عزه. قالت لك انت بعيدة و حاطه عينها على صوالحك ويا ميرا علامة الدار اللي راكم فيها. صاي عطيتكم l'adresse على عطيتكم التليفون تاع المراة شيرات، عطيتكم حباباتي عيطوا لها. المهم هذه هي عايشه قبائل. سعاد منورة زيانيتي اختي بزاف، دعوه الخير. ربي يخليك، ربي يخليك. اللي شباب يشوفني شباب، اللي شابه تشوفني شابه، اللي قلبها شباب. شوفوا حبيبتي كي شابه. ربي يخليك. اختي بيضاء. راني بيضاء، هذاك الفيلم. C'est ma mère, c'est pour ça qu'elle est belle. دوخه وبيضاء وتقول بوها قبايلي. وطابعتني حبيبتي قدامي. حي عليا كونت علي ما يبغوش. فيها كي بنت بلاد خاصنا نتفاهموا، ندير لها هكا تفهمني، تقرا طابلو بالمقلوب. اييه. وانا قلت لك وحده لكان انا نغرب ونخرج شرق ما عندي ما ندير بها. نقعد انا نتمتم وهي تفهم. ايوا الله يحفظنا ويسترنا ان شاء الله من العين، ويخلينا غير متلايمين. آمين. ويخلينا غير الحباب الزينة ان شاء الله. الشيرات نقول لكم الحمد لله كم بخير، الله امين، والله يحفظكم ان شاء الله. عز الله يحفظك، الله يسلمك. مسلمين، قال لك مسلمين، الشعب يسلم على عايشه بزاف بزاف. قالت لكم اختي هما يكتبون عليه. عايشه راهي من الكبار، راهي من المحسودين. عايشه ديما ترقدش. اوه يسلمك حبيبتي، ربي يحفظكم نتوما تاني ان شاء الله. نموت عليك ميرا، ميرسي سوسو. ونقول لكم الشيرات، فوجوا شوية، الصيف راها بدلوا ساعة بوقتها بركم، ما كل يوم la routine، كاع رانا بالدراري، كاع كل يوم القضيان وكل يوم هذا. فوجوا على بعضكم بعض، وان شاء الله يلاقيكم غير بالناس الزينة. ونقول لكم تهلاو في رواحكم، وغدوه ان شاء الله نصور لكم الكيمونو. لا ماشي غدوه، واه بالك غدوه، غدوه بالك نطلع، غدوه بالك نطلع الحانوت ندير لكم live خفيف البنات. يا صايب بالك غدوه ندير لكم live ان شاء الله في التيك توك. تهلاو في رواحكم حباباتي، ونقول لكم توحشتكم بزاف بزاف، وجيت نطلع عليكم وغير كنت شوية مريحه مع ولادي وراني في moment تاع vacances. قلت لها غدوه غادي نشرو الكيمونو. عايشه قالت لكم تاعي. سمعوا سمعوا. عايشه قالت لكم تاعي ثاني راه للبيع. لا ماشي هاك، قالت انا نولف نديرها لها مني كمولي صوالح، نقولها عايشه عطيها تاعك دوك نعطيك واحد راه في الكابر داخل. ملي تقول مازال ما تجيبي لي تاعي، نقولها ما لقيتهاش راني نحوس عليه حتى تروح. قالت لي انا نعاود نعطيك صوالحي، قالت لي انا نعاود ندير طينك في طينيني مهبوله. موت عليك، ميرسي عمري. لا ما تنساكش اختي. ايا الشيره تهلاو في رواحكم حباباتي. À demain ان شاء الله البنات، وليلة سعيدة ان شاء الله، والله يفرح beaucoup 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 plus حاب الباك ان شاء الله. يا ربي ينجح وليداتكم ويحفظكم. السلام عليكم.